المطر كاتلهم. ولحقنا على الباص واخيرا ما راح، بس ما يصافي من فوق اللي يجاوب. اتس اوكي عادي ماكو مشكلة. وصلنا على مكان قبل الاخيره، حمام سبح، بس اجيت جسمي كله مي خاصه القميص، بس اجيت اريد اصوركم المكان وارجع انتظر عن ما الناس يخلصون، لان ما راح اسبح كل شويه مي، وهذا واحد راح يمرض وما اكمل الايام الجايه.